شنو؟ حصن دجاج، هو شنو؟ هو شنو؟ هي دجاج، بس هاي شنو يعني؟ لانه شوية يعني ثقيل، ايه ثقيله. السلام عليكم، شلونك استاذ؟ شلون الصحة؟ بارك، ايه الجو، ايه الله يبارك فيك ويحفظك. الله يسلمك. احنا بالاعظميه. على راسي. هاي وسهلا بكسر بك. السين لو فتح السين؟ يعني السفينة لو السفينة؟ السفينه. السفينه. أي. يعني اذكر قبل يسمونها السفينه. اي. إيه، يعني المعاظمه القدامى يقولون سفينه. السفينه. هسه صارت السفينه. اي. اي، حتى تراثنا خربتوا، شلون هاي؟ ها؟ لا، هي اسمها السفينه. اي، السفينه. اي، السفينه. اي، الله يحفظك الله ويسلمك. يسلمك، رحم الله والديك. انت بس تذبح وتبيع لو مطعم؟ لا، بس اذبح وابيع.